ما عندي اخويا، لا رحم لك الوالدين. ما سوقيش فيك والله ما نزقلك. نوريك نجي تلعبي على هذاك الراجل، محشومش عليك. خويا مش خاطري خويا، والله من خاطري. الله يرحم لك الوالدين اخويا. تتبكي خويا راه هادشي راه بزاف والله، راه ربي اللي عالم بيا شنو ندير. بقيتي فيا الصراحة. ولكن السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير عليكم، اموركم مزيانه؟ المهم جينا في فيديو جديد اليوم، شي حاجة تضر في الخاطر. واحد السيدة كشخور راجلها مسكين بصير ماشي يشوفش، دايرة فيه ما بغاش. المهم خوتي بلا ما نبقاش شادكم معايا، نخليكم تشوفوا كلشي على عينيكم. خصها تجاوب، انا نصوني لها قدامكم، الا جاوبت تشوف الاخر. بسم الله. لا جاوبت تشوف.